السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل لكلوك أو سليبر على شكل أسماك القرش. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجبكم. ما تنسوش فضل الله ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك. انا استخدمت لونين، اللون الرمادي، ممكن تجيبي الاغمق او الافتح زي ما انت حابه، ممكن كمان نستخدم اللون اللي هو بيكون قريب من البني شويه، اي لون يكون مقارب او مشابه للون السمك، وممكن كمان اللون الازرق، الازرقات مع اللون الابيض. هستخدم معاكم كمان ابره رقم 3.5 ملم، والمقص زي ما احنا عارفين بنحتاجه طبعا في الاستخدام. بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة طبعا للمقاسات احنا نقدر نعمل اللكلوك دوت او السليبر دوت لأي مقاس او فئة عمرية. في البداية هنبتدي نكون شكل دائري. بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع ابتدي ألف الخيط على ايديا واكون دائرة سحرية. هرجع للخلف واجي تاني للأمام، بجيب الخيط عكس بعضه وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحية التانية. تكون عندي هنا حلقتين، بنزل تحت الحلقة الأولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية والف ايدي الناحية التانية واخرج الخيط من على ايديا واحدة واحدة، واتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية. طرف خيط البداية بحافظ عليه عشان يقفل الدائرة السحرية، اما طرف الخيط المتصل بالشلة او البقرة ببتدي ارفعه على ايدي عشان ابتدي اشتغل. علشان اشتغل داخل الدائرة السحرية لازم اقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف الخيط وبخرج منها. بسم الله. كده عملت سلسلة. السلسلة دي لو انا بعتبرها يعني بتكون معايا، هي بتقفل الدائرة السحرية وفي نفس الوقت بتكون جزء من ارتفاع الغرزة الاولى لو انا عاوزاها من ارتفاع الغرزة الاولى. اما احنا هنشتغل بطريقة ان انا بحيث ان انا كل سطر هرتفع سلسلتين ومش هعتبرهم غير مجرد ارتفاع. هكمل عليها كمان سلسلة وهعتبر السلسلتين دول بس مجرد ارتفاع، وهشتغل داخل الدائرة السحرية 12 غرزة عمود بلف. ازاي بنشتغل غرزة العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف لفة واحدة، بقى معايا حلقتين، بدخل دائرة اسحب الخيط واخرج، معايا على الابرة 3 حلقات بلف الخيط وبخرج من حلقتين، يتبقوا 2 بلف خيط واخرج من، وبكرر بنفس الطريقة دي كده واحد. والسلسلتين مش بعتبرهم اي عدد يا بنات. 2 3. لو الدائرة السحرية حاسة ان هي واسعة شوية بشد خيط البداية، بضيق السنتر او المركز شوية، وبكمل لغاية ما بوصل 12 غرزة عمود بلف. في النهاية بقى معايا 12 غرزة عمود. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بكده بكون خلصت السطر الاول. في النهاية بشد بقى خيط البداية ده، بقفل الدائرة السحرية خالص زي ما احنا شايفين. هبتدي في اول غرزة، طبعا السلسلتين ماليش علاقة بيهم، في اول غرزة تحت حرف الفي بنزل تحت الضلعين، بدخل وبخلي معايا كمان خيط البداية على الإبرة، ابتدي اخفيه معايا اثناء الشغل. هسحب الخيط من تحت الحلقات دي، من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. في إمكانكم طبعا إن السلسلتين الأولانيين اللي احنا ارتفعناهم كنتوا تزودوا عليهم سلسلة وتخلوهم بمثابة عمود بلفة وبنعتبر أول عمود، لكن أنا ما حبيتش نعمل كده علشان خاطر لما بشتغل بالطريقة دي إن أنا بعمل سلسلتين ارتفاع وبخليهم بس مجرد سلسلتين ارتفاع، بتخلي المكان اللي هو البداية زي ما احنا شايفين مش باين ان هو مكان البداية والنهاية، وده طبعا بيكون مشكلة عند بنات كتير ان خط البداية والنهاية دايما بيكون واضح وبارز بشكل مش لطيف. هبرتفع سلسلتين، 1 2، وزي ما قلنا مجرد بنعتبرهم سلاسل ارتفاع فقط لا غير. في نفس الفراغ اللي انا قفلت فيه بشتغل 2 عمود بلفة، وفي كل غرزة بتقابلني فوق كل غرزة بشتغل 2 عمود بلفة، يعني تزايد على السطر كله. 1 وكمان مرة في نفس الفراغ 2، وفي كل غرزة هتقابلنا بدخل وبشتغل 2 عمود بلفة انكريز على السطر كله. بكمل في النهاية بيكون عندي طبعا على كل غرزة غرزتين، بيكون معايا ضعف العدد اللي انا ابتديت بيه، وهو ابتدينا ب 12، بيكون معانا 24 غرزة حشو. زي ما احنا شايفين في نهاية السطر بقى معانا 24 غرزة عمود بلفة. بروح بقى لأول أول عمود اشتغلته وبقفل بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي بيكون عندي التزايد في الغرزة رقم احنا هنشتغل اول غرزة فوقيها غرزة، وتاني غرزة فوقيها غرزة، وتالت غرزة هي اللي بيكون عندي فيها التزايد. 1 2 سلسلة وبعتبرهم بس مجرد ارتفاع، وفي اول غرزة بشغل غرزة واحدة،
تاني غرزة غرزة واحدة، تالت غرزة بشغل فيها مرتين، واحد اتنين، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر طبعا لو حابين بقى ان احنا نعمل تزايد تاني بحيث ان احنا نكون عندنا مقاس اكبر، بتخلي التزايد في الغرزة اللي بعد رقم 3، يعني في السطر اللي جاي التزايد عندي هيكون في الغرزة رقم 4، وما بتحتاجيش انك تعملي تزايد اكتر من كده، لان المقاس دوت والمقاس اللي بعده اللي هي طبعا التزايد عندي بيكون في سطر رقم 4، بيكون هو اكبر مقاس ممكن تشتغليه. اذا حبيتي طبعا لو حجم القدم اضخم فبتزودي كمان سطر، بس انا اعتقد ان انتي مش هتحتاجي للتزايد اكتر من السطر اللي جاي. احنا هنوقف التزايد عندنا على السطر دوت للمقاس اللي انا محتاجاه، بيكون طبعا اللي هو المقاس اللي هو 38 39، بيكون هو دوت المقاس اللي احنا محتاجينه للتزايد في البداية. بكمل بقى بنفس الطريقة ان انا بشتغل عمود عمود عمودين عمود عمود عمودين لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بيكون عندي عمود عمود عمودين، وبتكون اخر غرزة موجودة عندي في الراوند. في المرحلة اللي جاية زي ما قلت لكم انا كده خلاص هكتفي بهذا القدر من التزايد، لكن انت لو حابة تعملي مقاس طبعا اللي هو بيكون 40 41 42 بتزودي سطر كمان التزايد، اللي هو بيكون عندك طبعا اول غرزة فيها عمود، تاني غرزة عمود، تالت غرزة عمود، الغرزة رقم 4 هي اللي بيكون فيها انكريز، يعني هي اللي بيكون فيها تزايد، وبعد كده بتبتدي تشتغلي بنفس الطريقة اللي هنشتغل بيها دلوقتي. بقفل بغرزة منزلقة. طيب في بنات هيقولوا لي يا رندا، طب انا لو حابه اعمل اللكلوك دوت لحد صغير، يعني اصغر من المقاس اللي احنا بنشتغله دوت، هتصغري حجم الغرزه، يعني هتشتغلي بغرزه النصف عمود او تشتغلي بغرزه الحشو بحيث ان الحجم معاكي يكون اصغر. لو انت حابه تعملي نفس الموديل لبيبي مثلا، مش بيبي حديث الولاده قوي، لا يعني 6 سنين 7 سنين كده، في نفس السن دوت. اما اذا كنت هتعمليه البيبي حديث الولاده فان شاء الله هنعمله فيديو تاني، لان هيكون ليه مقاسات خاصه بشكل خاص. برتفع بقى 1 2 سلسله، وببتدي اشتغل على كل غرزه غرزه زيها لغايه ما بوصل للجزء اللي هو بيكون طبعا بدايه الجزء اللي بيكون عنده الجزء الفاصل ما بين القدم والجزء اللي في الاعلى، يعني ما بين الكعب والجزء اللي في الاعلى. هشتغل حوالي 7 سطور بنفس الطريقه، اني بشتغل فوق كل غرزه غرزه واحده بس، غرزة فوق كل غرزة بتقابلني خلاص بدون تزايد. وزي ما اتفقنا مع بعض لو حابة انك تعملي مقاس اكبر من دوت بتزودي كمان سطر تزايد بالطريقة اللي احنا قلنا عليها في الغرزة رقم 4. بشغل بقى السطر دوت وكمان 7 أو 6 سطور كمان جايين لغاية ما بشوف بقى المقاس اللي هوصل للجزء طبعا اللي هو الفيصل ما بين قاعدة القدم والارتفاع اللي فوق. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين انا اشتغلت مجموعة من السطور. هنعد عدد السطور، اشتغلت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. ده طبعا من بداية ما اشتغلنا، انا اشتغلت معاكم السطر الاول والتاني والتالت والرابع، وبعد كده كملت 1 2 3 4 5 6 7 8 9، بحيث ان يكون عدد السطور معانا 13 من البداية لغاية المكان اللي وقفنا عنده. في المرحلة اللي جاية هبتدي اعمل الجزء اللي هو بيكون عند الكعب بتاع القدم. بنقفل السطر دوت وبسيب الخيط في نفس المكان، لاني هبتدي ارجع اشتغل بيه تاني في مرحلة تانية بالشكل ده. هسحبه بس كده مؤقتا، وهبتدي اشتغل الجزء اللي هو ايه في الكعب. طيب عايزين نبتدي نقسم عدد الغرز. انا معايا هنا 32 غرزة، هخلي منهم 14 للوجه هنا الجزء اللي في الوجه، وبقية الغرز هخليها في الخلف. عندي اول غرزة هنا هسيبها وهروح للغرزة اللي بعدها واضيف الماركر، وهحسبها معايا من ضمن العدد كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. في الغرزة رقم 14 ببتدي اضيف الماركر التاني. ممكن كمان نخليها رقم 15 تكون مظبوطة اكتر زي ما احنا شايفين. وممكن عدد الغرز تقسميها بالنص، نص قدام والنص بيكون في الخلف.
انا شايفه كده المساحه اللي هي في وش القدم كافيه جدا وكويس. طيب بعيدا بقى عن الماركر اللي احنا حطيناه، هبتدي اشتغل. هبتدي اجيب اللون الابيض، بسم الله، والف حلقه على الهواء بالشكل ده. هدخل في الغرزه اللي بعد الماركر وابتدي اشتغل. هقفل ده غرزه عقده بدايه، وبعد كده هسحب الحلقه دي من تحت هنا بالشكل ده. هبتدي اجيب الخيط ده كده وهرتفع 1 2 سلسلة، وهبتدي تاني ارجع اشتغل في نفس الفراغ غرزة عمود بلفة 1. وزي ما اتفقنا مع بعض السلسلتين يا بنات بعتبرهم بس مجرد ارتفاع فقط لا غير. طيب هبتدي بعد كده اشتغل على كل الغرز اللي بتقابلني لغاية ما اوصل للماركر اللي في الجهة التانية غرزة عمود بلفة فوق كل غرزة عمود بلفة بتقابلني زي ما احنا شايفين. وخيط البداية معايا اهو في ظهر حرف الفي بحيث ان انا اخفيه معايا وانا شغالة. عفوا. وبفضل شغالة لغاية ما بوصل لجهة الماركر التاني، لغاية ما اوصل الماركر هنا. وبيبتدي شغلي في المرحلة دي بيكون رايح جاي رايح جاي، مش بيكون بقى بشكل دائري، لا بيكون زي ما احنا شايفين كده، بروح وبرجع تاني للجهة التانية. زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. بصوا يا بنات، المكان اللي احنا طبعا بنشبك بيه في المنزلقة ده ما بشتغلش بيه، لكن المكان اللي بعده دي غرزة من الغرز عندي، هبتدي ادخل اشتغل فيه اللي هي قبل المرة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. طيب انا كده خلاص عملت الجزئية دي زي ما احنا شايفينها اهي. وهبتدي بعد كده اشتغل ايه، هبتدي اشتغل بقى من الناحية التانية، يعني برتفع من نفس المكان 1 2 وبلف شغل الناحية التانية. وبعد كده ببتدي اشتغل على كل غرزة بتقابلني باللون الابيض زيها غرزة واحدة، وبفضل اكرر دوت لغاية ما بخلص الجزئية طبعا اللي هي بتكون عند ايه اهو. بصوا لما بنعدل الشغل بتاعنا بيكون بالشكل ده. بكمل بقى بنفس الطريقة دي رايح جاي رايح جاي رايح جاي لغاية ما بوصل تقريبا حوالي 7 سطور بالظبط، ومش هنزود عنهم لان هو كده المقاس بيكون مظبوط معايا جدا بنفس المقاس اللي اتفقنا عليه في البداية. هكمل بقى السطر اللي احنا بنشتغله دوت وكمان بعد منه 5 سطور وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده زي ما احنا شايفين انا اشتغلت هنا في الجزئية دي 7 سطور، 1 2 3 4 5 6 7. ورجعت تاني وصلت للخيط اللي انا كنت عاملاه باللون الرمادي سايباه في المكان ده زي ما هو. احنا طبعا اهو انا كنت بس مرتفع سلسلة، نرجعها تاني مع بعض. في المكان اللي انا واقفة فيه دوت برتفع بقى 1 2 3 سلسلة. وشايفين الغرزة اللي هي باللون الابيض انا عايزة القمة بتاعتها، بدخل بسحب بيها بغرزة منزلقة. انا محتاجة ان انا ايه اشبك فيها بالشكل ده. وبعد كده ببتدي امشي اشتغل بقى على الغرز اللي هي عندي بداية الماركر، بشتغل غرزة فوق كل غرزة تقابلني لغاية ما بوصل للجهة التانية. لغاية ما وصلنا لمكان الماركر التاني اهو. في المرحلة دي انا كده جنب، شايفين المكان ده اهو جنب الغرزة البيضة، برضك هروح للمكان اللي هو في القمة هنا وابتدي ادخل اقفل بغرزة منزلقة. انا شبكت الجزئية دي
مع الجزئية دي اهو، بس احنا طبعا اشتغلنا جزء باللون الابيض وجزء كان باللون الرمادي ده. طيب انا محتاجة كمان ارتفاع 1 2 3، عفوا، بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي القمة هنا بقفل بغرزة منزلقة، وابتدي ارجع للجهة دي تاني اهو. فوق كل غرزة بشتغل غرزة زيها لغاية ما بوصل للجهة المقابلة ليه. في الجهة المقابلة زي ما احنا شبكنا هنا بشبك هنا بغرزة منزلقة. في المرحلة دي هبتدي بقى اشتغل بدون ما اشبك في الجوانب باللون الابيض. هرتفع سلسلتين 1 2، وهبتدي اشتغل اول غرزتين مع بعض. هدخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة معايا على الابرة. الغرزة اللي بعدها بلف الخيط، ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة على الابرة. كده الغرزتين دول اشتغلناهم مع بعض مع الحلقة الاساسية بيبقوا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج منهم هما التلاتة. وفي اخر غرزتين بردك بجمعهم مع بعض. هبتدي اشتغل غرزة على كل غرزة تقابلني لغاية اخر غرزتين نبتدي نجمعهم مع بعض. كده معانا اخر غرزتين، بلف الخيط، ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة. واخر غرزة عندي اهي. بكرر بنفس الطريقة، معايا 3 حلقات هلف خيط واخرج منهم. خلاص انا في المرحلة اللي جاية دي انا مش محتاجة خلاص ان انا بقى اعمل ايه تناقص في البداية وفي النهاية. بشتغل بنفس العدد المتواجد عندي كمان 3 سطور، يعني برتفع 1 2 سلسلة وبلف شغل الناحية التانية، وعلى الغرز اللي باللون الرمادي اللي احنا طبعا اشتغلناهم ببتدي اشتغل غرزة فوق كل غرزة. معايا 1 2 3 4 5 6 7 8، او على عدد الغرز طبعا اللي بيتواجد معاكم على حسب المقاس اللي انت عاملة التزايد عليه. دي اخر غرزة اهي، وارجع تاني سلسلتين وابتدي اشتغل. احنا كده اشتغلنا سطرين، كده فاضل لي كمان سطرين هشتغلهم بنفس الطريقة رايح جاي وارجع لكم نكمل مع بعض. كده بكون خلاص خلصت السطر رقم 4. هبتدي في المرحلة اللي جاية اعمل ايه؟ هعد عدد الغرز الموجودة عندي. انا هنا معايا 12 غرزة عمود بلف. هرتفع 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، وهاجي للجهة التانية دي هبتدي ادخل فوق اول غرزة واسحب بغرزة منزلقة. بالشكل دوت انا عملت ايه؟ عندي هنا عدد غرز نفس المقابل للعدد الموجود عندي هنا. في المكان ده هبتدي ارتفع 1 2 وهبتدي اشتغل بشكل دائري. المكان اللي قفلت فيه هبتدي هعتبره هو طبعا مكان البداية عندي واشتغل فيه غرزة. اشتغل على ال 12 هنا غرزة، 12 غرزة عمود بلفة زيهم كده. عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. طيب يا بنات دلوقتي احنا وصلنا للمكان اللي فيه السلاسل، بردك بكمل عليه كأني هو من ضمن السطر معايا. شوف اول فراغ عندي اهو، بسم الله. باخد حلقتين من السلسلة، باخد الباك لوب مع المطبل في الخلف كده. 1 2 3 4 5 6 7 8
9 10 11 12 بتكون اخر سلسلة معايا. بروح لأول غرزة اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلقة بشكل طبيعي زي ما احنا شايفين كده. ابتدينا نكون الجزء اللي فوق اللي هو بيكون طبعا بق سمكة القرش. طيب السطر اللي جاي المفروض ان انا ببتدي اعمل تناقص، هرتفع سلسلتين وهبتدي اخد كل غرزتين مع بعض، يعني بدل ما انا معايا 24 غرزة عمود بلفة هيكون معايا 12 غرزة عمود بلفة. بيكون معايا حلقة بلف الخيط، بنعمل انكريز على كل الغرز. هدخل فراغي الاول، اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات بلف الخيط واخرج من 2 واخلي حلقة واحدة بس من الاخر العمود. هلف الخيط وادخل في العمود اللي بعده، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة. بيكون معاكي 3 حلقات بتلف الخيط وتخرجي منهم هما التلاتة، وبكرر كل غرزتين مع بعض لغاية ما بوصل لنهاية السطر. 1 2 بيكون معاكي 3 حلقات لف الخيط واخرجي منهم، يبقى كده عندي مرة 2 تالت مرة تناقص 4 5 6 وبكمل طبعا لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في النهاية زي ما احنا شايفين بيكون معايا 12 غرزة عمود، بقفل بمنزلقة وبعمل تناقص في السطر الأخير بتاعي. في كل الغرز بردك بيكون معايا 6 غرز عمود بلف. 1 2 3 4 5 واخر غرزتين موجودين معايا بيكونوا معايا 6 غرز عمود بلفة. وبروح لأول غرزة اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلقة وبسحب كمان منزلقة، بقفل بقى المكان ده خالص اهو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بقى كده احنا عملنا طبعا ايه فم السمكة. بسحب وبسيب مسافة بتكون كافية ان انا بإبرة التنظيف ان انا ايه ابتدي انضف شغلي، وهبتدي اسحب الخيط دوت من الداخل وبإبرة التنظيف ببتدي ان انا انضف الخيوط دي ايه طبعا في الداخل. طيب كده خلاص المكان اللي بيكون فيه بق السمكة اهو زي ما احنا شايفين، وبنركب زرار هنا وزرار هنا بحيث ان هي بتكون عيون سمكة القرش بتاعتنا. اذا كنتوا حابين كمان تعملوا سطر كان من التناقص كنتوا هتعملوا بقى تناقص على 3 غرز و3 غرز وبيكون معاكم في النهاية غرزتين بس احنا مش محتاجين زي ما احنا شايفين. طيب هبتدي بقى ارجع تاني للون الابيض في نفس المكان اللي انا فيه. طيب هجيب بقى الشغل بتاعي بالشكل ده عكس بعضه، وبدخل فوق اول غرزة واسحب بغرزة منزلق، وابتدي اقفل بقى المكان ده مع بعضه، باخد حلقة من هنا وحلقة من هنا وبقفل بغرزة منزلقة. بالنسبة طبعا للاتجاه انا هنا على ظهر الشغل باخد الحلقة اللي قدام وشي على طول مع الحلقة اللي بعيدة عن وشي الناحية التانية وبعمل غرزة منزلقة لغاية ما بقفل الكعب زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بالنسبة لأسنان السمكة احنا بنعملها من القماش، ولو حابين تعملوها من الكروشيه هوريكم بردك نعملها ازاي. برتفع سلسلة وبس بمشي، انتوا عارفين اني ما بحبش افضل اقص الخيط واوصل، وطبعا اغلبيتنا كلنا كده بمشي تاني على الغرز دي لغاية ما بوصل ايه لنهاية المكان اللي انا فيه هو. بوصل لنفس المكان اللي هو ايه عندي هنا خلف الكعب. طيب
هقلب بقى الشغل بتاعي كده. بصوا المكان اللي احنا طبعا الحلقات اللي احنا كنا سايبينها اهي. طيب كده خلاص زي ما احنا شايفين بالشكل ده انا قفلت الجزئية دي. وطبعا الجزئية دي بتكون مميلة على الرجل نفسها، واحنا بنرتدي طبعا الكلوك بتاعنا زي ما احنا شايفين. طيب المرحلة اللي جاية هبتدي اشتغل زي ما احنا شايفين. هرتفع سلسلة واحدة بس وابتدي اشتغل على كل فراغ يقابلني غرزة حشو. السطر ده بيكون مجرد سطر تأسيس بالشكل ده زي ما احنا شايفين. اول فراغ عندي فوق العمود، احنا كده بعرض العمود هشتغل غرزتين بس يا بنات. بدخل اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، بلف الخيط واخرج منهم كده. 1 2 وبروح للغرزة اللي بعدها 1 2 وهكذا. وبكمل لغاية ما بوصل للمكان عندي اهو اللي هو بداية الجزء ده. باخد الجزئية دي كمان اهي معايا بالشكل ده. طيب في المكان ده هبتدي ارتفع 20 سلسلة، واقول لكم ال20 سلسلة انا عديتهم على اي اساس. عديت عدد السطور اللي عندي هنا فكانوا عندي 5 سطور، واحنا اتفقنا نشتغل فوق كل غرزة مرتين، يعني عندي هنا 10 غرز حشو وهنا 10 غرز حشو بقوا 20 زيهم بالظبط. لازم اخد سلاسل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20، بحيث ان الجزئية دي بردك بيكون عندنا الشغل فيها بالشكل دوت اهو كده يا بنات اهو. لما هاجي اشتغل هتكون عندي الجزئية بالطريقة دي. طيب هنروح بعد ما عملنا ال20 دول هروح فين؟ للمكان ده واعمل غرزة حشو، وفوق كل غرزة تقابلني غرزتين كده 1 2 والتانية 1 2 والسطر رقم 3 1 2 4 2 والسطر رقم 5 1 2. وما ننساش طبعا ان احنا في المكان دوت اشتغلت ايه غرزة واحدة، لكن انا ما حسبتهاش معايا من العدد السلاسل اللي هيكون قدام. انا بكده بكون طبعا زي ما احنا شايفين. بصوا المقاس عندي مظبوط ومش محتاجة ان انا كنت ازود السلسلة الزيادة دي اهي بالشكل ده. طيب في المرحلة اللي جاية المفروض ان انا ببتدي اشتغل بقى على الجزئية دي كلها، الدائرة دي كلها. نشتغل نرجع تاني بقى لغرزتنا غرزة العمود، او لو حابين غرزة نصف عمود او غرزة الحشو. سلسلتين وابتدي اشتغل غرزة على كل غرزة بالعمود بلفة، بما فيهم طبعا السلاسل زي ما عملنا في الجزئية اللي هي ايه يا بنات؟ الجزئية اللي هي كانت رأس السمكة. بمشي هنا عندي دول 10 والجهة التانية 10 وعندي 20 سلسلة ببتدي اشتغل عليهم كده. وصلت لمكان السلاسل خلاص. زي ما احنا عارفين بنبتدي بقى نشتغل على كل سلسلة بتقابلني لغاية ما بوصل للجهة التانية. هكمل على كل سلسلة تقابلني سلسلة زيها غرزة عمود، وبعد كده اكمل على الغرز دي غرزة عمود لغاية ما بوصل للمكان ده تاني. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة اشتغلتها، وابتدي اعمل تناقص على كل الغرز. يعني باخد كل غرزتين مع بعض سلسلتين ارتفاع، وبشغل كل غرزتين مع بعض انكريز على السطر كله. 1 2 عفوا. وبسحب الثلاث حلقات مع بعض واكرر كل غرزتين بناخدهم مع بعض لغاية ما بوصل لنهاية السطر تاني، وارجع لنفس المكان اللي انا ايه شغالة عليه. بمشي بنفس الطريقة دي على الدائرة دي كلها. في نهاية السطر ببتدي اقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة اشتغلتها، وابتدي اعمل بردك انكريز على السطر كله، يعني تناقص على السطر كله. احنا كده معانا 20 غرزة عمود. طبعا احنا كان عندنا غرزة هنا زيادة اخدتها في اخر غرزتين، يعني اخدت 3 غرز في النهاية بحيث يكون معايا العدد 20 زي ما احنا ايه ماشيين. سلسلتين وبعمل انكريز يعني تناقص عفوا ديكريز تناقص. انا من الاول عفوا اذا كنت بقول لكم انكريز ديكريز تناقص على كل الغرز.
سامحوني وبعتذر اذا كنت قلت كلمة ديكريس، لان ايه التناقص والتزايد دايما بيكون في دماغي وانا شغالة. بنعمل ديكريس على كل الغرز، كل غرزتين بناخدهم مع بعض لغاية ما بيكون معايا في النهاية 10 غرزة عمود بلف. وفي نهاية السطر بقفل بغرزة منزلقة تاني ديكريس، بس على بقى الغرز الموجودة عندي هنا في النهاية كده. 1 2 3 4 5. في النهاية بقفل بمنزلقة في اول غرزة اشتغلتها، وبسحب كمان هنا بمنزلقة بحيث ان انا اقفل كل ايه الجزء الاخير دوت بالشكل ده. طيب احنا كل اللي محتاجينه بقى هنا دلوقتي اهو نبعد شغلي، وطبعا زي ما احنا شايفين اهو الجزئية دي بقت بالشكل ده. الجزء اللي احنا اشتغلناه بيكون في الداخل يا بنات اهو، عشان برضك تكونوا عارفين احنا اشتغلنا ايه وعملنا ايه بالشكل ده اهو. زي ما احنا شايفين الجزئية دي بتكون جاية طالعة كده اهي بالشكل ده، اللي هي بتكون خلف او ظهر القدم. وهنا عندي طبعا الوش بتاع اللكلوك بيكون بالشكل ده لما باجي اعدله بالجنب. طيب كده خلاص احنا خلصنا اللكلوك نفسه او السليبر نفسه. مش باقي عندنا غير ايه يا بنات؟ غير اني اعمل اللي هي الزعانف السمكة والعيون. زي ما قلت لكم بركب عين هنا وبركب عين هنا بالازرار، اللون طبعا اللي انتوا حابينه. دلوقتي هنروح نعمل مع بعض باللون الرمادي الجزئية اللي هي ايه يا بنات؟ اللي هي زعانف السمكة. زي ما احنا شايفين انا شغلت قطعة لوحدي وبشغل من نفس القطعة اللي هنشغلها مع بعض دي 3 قطع. واحدة بتكون في الجانب ده هنا اهو بخيطها بتكون الزعانف، وواحدة تانية بتكون في الجانب التاني، وواحدة بتكون في المنتصف هنا ان هي طبعا بتكون الزعنفة اللي هي ايه في الحرف. طيب نبتدي نغير اللون بس ايه تغيير بس شوية. هبتدي على 2 من الاصابع اكون دائرة سحرية بنفس نوع الخيط ونفس اللون طبعا الرمادي، وارتفع سلسلة. وبعتبر السلسلة دي ارتفاع غرزة الحشو الاولى لاني ببتدي اشتغل بغرزة الحشو. داخل الدائرة السحرية ابتدي اشتغل 6 غرزة حشو. بدخل اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين بلف خيط واخرج منهم 1 2 3 4 5 6. خلصت السطر الاول بسحب خيط البداية خالص بقى بقفل الدائرة السحرية كويس جدا، واروح لاول غرزة اشتغلتها واقفل بغرزة منزلقة او ابتدي اشتغل فيها مباشرة على طول داير داير زي ما احنا ايه متعودين. هرتفع سلسلة وابتدي اشتغل حشو، والغرزة رقم 2 يعني اول غرزة اشتغلت فيها حشو واحدة بس، الغرزة رقم 2 هي بيكون فيها تزايد انكريز. 1 2 ارجع اشغل غرزة واحدة بدون تزايد، ارجع اشغل تزايد 1 2 3 مرات كده. دي 3 مرة حشو وبعد كده تزايد 1 2. اصبح العدد معانا احنا عملنا تزايد 3 مرات بقى معايا 9 غرز حشو. فوق اول غرزة بروح اشتغلها بقفل بقى بغرزة منزلقة تاني وبيفضل معايا خيط البداية لغاية ما ابتدي اخفيه خالص. هبتدي ارتفع سلسلة السطر اللي جاي بدون تزايد خالص على عدد الغرز هو بشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 وبتكون اخر غرزة موجودة عندي. هرجع اقفل في اول غرزة اشتغلتها بمنزلقة وابتدي اعمل تزايد. هرتفع سلسلة. احنا تحت كنت بشتغل حشو تزايد حشو تزايد، لا هنا هشتغل حشو حشو تزايد، يعني اول غرزة فوقيها غرزة
تاني غرزة فوقيها غرزة، تالت غرزة انكريز هي اللي فيها التزايد، يعني بشغل فيها مرتين، 1 2، وبكرر دوت كمان مرتين لغاية ما بوصل لنهاية السطر. 1 1 2، كمان مرة، 1 1 2، 9، ونزود عليهم كمان 3 مرات تزايد، بيكون معايا 12 غرزة حشو. بقفل بمنزلقة وارتفع سلسلة واشتغل فوق كل غرزة غرزة زيها لغاية ما بخلص ال 12 غرزة حشو. طيب بكمل ازاي؟ ان انا السطر اللي بعد السطر دوت بيكون كله بدون تزايد، السطر اللي بعده بيكون عندي التزايد في الغرزة رقم، احنا اشتغلنا كده في الغرزة رقم 3 السطر اللي فات تزايد، السطر اللي بعد اللي احنا فيه دوت هيكون في الغرزة رقم 4، واللي بعده بدون تزايد، واللي بعده هيكون في الغرزة رقم 5. بفضل اكرر التزايد لغاية ما اوصل للتزايد عندي يكون في الغرزة رقم 6، واخر سطر بشتغله بدون تزايد. زي ما احنا شايفين بيكون معايا كام سطر هنا؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 من السطور. لا 11 سطر يا بنات، بنشتغل 11 سطر او 12 سطر. يعني انا بالنسبة للقطعة دي هخليها زي ما هي كده، وبعد كده القطعة اللي في النص هزود فيها 2 سطر، وبشبك قطعة هنا وبشبك قطعة طبعا ايه في الجهة التانية المقابلة. طيب حابين دلوقتي بقى نشوف، انا بكمل بنفس الطريقة دي لغاية ما بوصل كده، احنا زي ما احنا شفنا سطر بيكون السطر الاول عادي، بعد كده سطر فيه تزايد وسطر بدون تزايد، سطر تزايد سطر بدون تزايد، لغاية ما بوصل للارتفاع او المساحة اللي انا محتاجاها. انا اشتغلت هنا ادي 1 بدون تزايد، وبعد كده عملت تزايد بدون تزايد، تزايد بدون تزايد، تزايد بدون تزايد، تزايد بدون تزايد، تزايد، وبعد كده السطر اللي جاي كمان هبتدي اشتغل سطرين بنفس العدد الاخير عشان ايه القطعة اللي بتكون عندي هنا في النص. طيب لو حابين ان احنا بقى نشوف الطريقة اللي احنا بنعمل بيها الاسنان، احنا طبعا الاسنان انا قلت لكم ان انا هعملها بالخيط بالقماش عفوا. طيب المكان دوت انا محتاج ان انا ايه اسرفله، او ان انا ايه اقفله بردك بطريقة تكون نظيفة. ببتدي اجي هنا من البداية وارتفع سلسلة، وفي نفس المكان اللي انا واقفة عنده ابتدي اشغل غرزة حشو، بس مش هخرج من حلقتين دلوقتي، انا كده دخلت حشو، بروح للفراغ اللي بعده اسحب كمان بغرزة حشو، معايا 3 حلقات اللي في الخيط واخرج منهم، وهكمل بقى عادي. انا بس الجزء الاول يعني بشتغل فوق كل غرزة اهي، كل فراغ يقابلني غرزة حشو، واحنا ماشيين بعرض العمود فبشتغل فوق كل عمود مرتين، بحيث ان الاطار دوت هو اللي يركب فيه عندي ايه الاسنان. بعد ما بقصقص الاسنان ببتدي في المكان دوت اخيط من تحت ايه القماشة بتاعتي حتى هنا اهو، بس هنا بقى احنا ماشيين على غرز عادية بالشكل ده. هنا طبعا بيتبقى لي الحلقة اللي انا كنت سايباها ما اشتغلتش عليها لان دي كانت سلاسل يا بنات، بمشي على كل حلقة بين الحلقة اهي عندنا بغرزة حشو. طيب اذا يا رندا مش حابين نعملها بالقماش وبتحب، عفوا يا بنات بس الكاميرا فصلت، في المرحلة دي ببتدي بقى ايه اكمل اخر مكان عندي، وابتدي اعمل مكان الاسنان سلسلة، وبمشي هنا بغرزة منزلقة، ارتفع 1 2 سلسلة، واروح لي اسيب فراغ واروح للفراغ اللي بعده اشغل عمود 2 واخد سلسلتين، وانزل في الفراغ اللي بعده اقفل بغرزة عفوا منزلقة. تاني برجع اكرر سلسلتين، اسيب فراغ واروح اشتغل 2 عمود 1 2 سلسلتين، اما اشتغل في الفراغ ده او اروح للفراغ اللي بعده واقفل بغرزة منزلق. بالشكل ده زي ما احنا شايفين بنعمل بقى شكل الاسنان بطريقة ايه سهلة وبسيطة. بالطريقة دي بتكملي، او ان انتي بتعمليها بالقماش وبتبتدي طبعا ايه تشبكيها تخيطيها بالخيط والابرة تحت في المكان ده بيكون عندي من تحت. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، مش هطول عليكم، هقفل بقى انا كل التنظيف ده او التشطيب ده كله مع نفسي. وزي ما قلت
عفوا يا بنات، بس الكاميرا فصلت. ببتدي بعد كده بقى اثبت الزعانف واخيطها واركب الازرار مكان العيون، وكمان بنخيط مكان الاسنان. دي كانت فكرتي النهارده او فكره الفيديو النهارده، اتمنى تكون سهله وبسيطه عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم فيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.